الجزء بيبدأ مع جيون وهي بتتخيل نفسها بتحكم عليها بالمؤبد عشان قتلت شخص وبتكون مصدومة، بس هنا بتيجي وقت ما سابت اتش جيوان وسابته تقلب من على السلم تحت متابعة من زمايله، وبيروح ياخدوه الإسعاف تحت أنظار من جيون، وبتكون مش عارفة تعمل ايه وخايفة لا طبعا. فانا زمايله بيحضروا انه مات خلاص وبيجهزوا تحضيرات، بس بيفوق بيكون مش عارف هو فين، وحرفيا العاقل فيهم هو يونغ، وبيعرفوا ان حصل له كسور في اضلاعه بسبب ممسحة. فكواك بيقول في انه شافها وهي بتطيره وبتكون بتعرف تحارب وانه كان ضعيف، وبيمثلوا انهم بيبكوا بس بيخرجهم بره على طول. فبنيجي الليل وبيفتكر انه هي فرحانه ومتقربه من الاطفال، وبيبحث عنها انها صناعه محتوى على اليوتيوب وشايف انها غريبه جدا. فهنا يونو بيتابع اون اصلا وشايف انها افضل منه وهي شرطيه، وبيكون لسه مش فاكرها من ايام الطفوله. فبيعدي اليوم مع يونو اللي بيروح بيتكلم مع رئيسه او سونغ، وبيروح يلعب مع الطفله دي اللي بتكون جات عشان بيحققها مع ابوها، وبتكون بتتفرج على فيديوهات اون، واو بيروح يعرفه ان جيوان اللي كان بيدور عليه كان يتمسك، بس كان مجرد حادث بسيط. وشايف ان جاي جيوان يروح لنادي جو علشان هما كانوا بيكرهوا بعض، فاكيد في حاجه غريبه. فانا جيوان بيروح يتفرج على فيديوهات جو اون وبيكون مستمتع بيها جدا وبيفتكرها كل شويه، ومن الواضح انه يقع في حبها اصلا، بل بيتخيلها معاه بجنبه، وده بيصدمه خصوصا لما بيشوف انها معاه ومش عارف ايه اللي بيحصل ولا مش بتختفي، وبيقرر يقفل الفيديو عشان تمشي، بس برضه بيفضل يشوفها في كل مكان وبيحاول يبعد عنه باي طريقه. بس نيا فعلا بتجيله وشايف ان دي الاخيره، ولما بيكون يروح يخلص عليها بتتخض منه وبتخاف جدا، فبيروح يشوف انها واحده حيه قدامه وانها ست عاديه. فكواك بيتكلم مع جونغ ويانغ ودونغ على اون وانها متدربه وبيتمرن عشان يعرف يحاربها، وبيعرفوا اسمها بالفعل. فانا بتكون جايبه حليب لجيوان اللي بيكون مستغرب منها، وبتديله النضاره بتاعته وبتطمن على اصابته، وبيضرب نفسه وبيستحمل قدامها، وبتيجي تمشي كل اللي في شنطتها بيقع، واللي بيكون حاجات لمواجهه المتحرشين اصلا، وبيستغربوا من بعض، وبيعرفها في انها تهتم بالتصوير ده، وبتيجي ماشيه ومساعدينه بيوصلوا، وده بيصدمه ومش عاوز انهم يدخلوا، وبيدوروا على مكان عشان يخبوا اون فيه ومش عارف يخباها فين، وبيقرر يغطيها وقت دخولهم. وبالفعل بيروحوا يعرفوه في انهم اكتشفوا هويه البنت اللي عملت فيه كده، وانها صناعه محتوى على اليوتيوب للاطفال، ومش عاوزهم يتكلموا عليها بشكل وحش كده. ولما بيكون عايزهم يمشوا بيتكلموا عنها جاسوسه من عصابه القط ويعجنوها ببعضها اصلا، وبيقرر يمشيهم على طول، وبيعمل انه بيتألم وبيستغربوا من المعامله اللي عايزين يعملوها دي، ومش عاوزهم يعملوا فيها اي حاجه، وبيمشيهم بالفعل. فبتخرج وبيبصوا لبعض وهم نايمين جنب بعض اصلا، وبيقوم على طول، وبتقرر انها تمشي على طول وبتطلع من عنده بالفعل، وبتكون مرتبكه جدا، فبيرجع ينام وهو مرتبك برضه. فقوم بتروح لصاحبتها ميهو وبتعرفها في انهم عايزين يكسروها، وبتخاف عليها جدا ومش عارفه هو راجل عصابات ولا خاص بالشركه، وبتضربها علشان راحت لهناك وهي كده، وبتكون كسرت اضلاعه، فكان لازم تطمن عليه. وفجاه بيجي تعليق على اليوتيوب وبيكون في فيديو حد نشره من غير ما تعرف، وده في خناقه مساعدين جيوان، وبتقرر تروح لليو مي وهي قلقانه، وبيكون هو اللي نشر وحقق نجاح كبير، وان الفيديو جاب 2.5 مليون مشاهده، وما كانتش عايزه ان ده يحصل عشان هيبان ان اصحاب الشركه هم غلطانين. وبيفضل يواجهها بده، بس بيعرفها في انها لازم تتشير بسرعه، وان الفيديوهات دي هي تنشرها، وشايف ان ده ممكن يخلص عليها خالص. فانا جوان بيشوف فيديوهات عن الحليب اللي بيكون بيشربه، وفجاه بيشوف فيديو خناق كواك وجونغ وان هي اللي وقفت كل حاجه، واصونغ بيشوف الفيديو ومش عايزين ان هيون وو يشوف ده علشان كده يركز على اون وجيوان، وبيوري له الفيديو اللي جايب مشاهدات كتيره، ومش عارف ليه فيديو زي ده على قناتها اصلا، وشايفين في ان ده حاجه وحشه علشان الاطفال هي اللي بتتفرج عليها. فبتمشي وبتلاقي ان الكل بيتكلم عليها انها عملت كده بسبب مشاهدات وما اهتمتش باي اطفال خالص، بس ان كان غدوتها بتكون بتسخن الناس عليها وبتواجهها في انهم بينشروا فيديوهات الاطفال، فازاي هي عايزه تكون الاحسن في المكان، ولو عاوزه كده فلازم تبعد عن اي حاجه تضر الاطفال، وبتضايقها جدا. فبتروح تشوف التعليقات عنها وانها بتعمل كده علشان المال والشهره، وانها خطرت بحياتها بسبب المال وبيلغوا الاشتراك كمان. فبتيجي تكتب تعليق بتلاقي انها خرجت من الحساب ومش عارفه تدخل اصلا. فبنروح لجو وعصابه القط وفرحانين باللي اون عملته في عصابه جيوان، وبيكون بيفكر هو ماسك القطه وعاوز يعرف يمين، وشايف ان جيوان مش هيفكر في طايق المره دي ويهتم باللي حصل ده. وبالفعل بيكون كواك وجونغ متضايقين علشان هما بانوا انهم اشرار كده ومش عارفين يعملوا ايه علشان هما كده يخسروا كتير. فانا يونغ بيفكر في مقاضتها، بس الفيديو انتشر في كل المنصات وبكده هي عمل خسائر كتير شركتهم اصلا، وشايف ان الوكاله نشرته بموافقتها وبيفكر فيها جدا. فانا يونو بيتكلم مع سونغ وو عن اللي حصل، وبيكون بيهتم بيها وشاكك في ان هي اللي رفعت الفيديو ده اصلا، ومتضايق من كتابات الناس على الفيديوهات، ومش عارف ليه مميزه عنده كده ومهتم بيها، فبيرتبك ومش بيعرف يرد عليه، وبيكلفه بحاجات تانية وبيخليه يبحث عن عصابه القط وبيمشي على طول. فبنروح لجيوان اللي
بيمشي مع يونغ وبيروح لوكالة اون وبيلاقي ما بيخطط انه ينشر ده اكتر، واول ما بيشوف جوان بيخاف منه جدا ومش عارفين هويته، فبيروح يقعد معاه وهو خايف علشان هو السبب في نشر الفيديو، وبيخلي ليه يقعد معاه ويونغ بيعرفه في انهم جم علشان كانوا بيتجاهلوا المكالمات بتاعتهم ويرفعوا قضاء عليهم هتعلق اعمالهم ويدفعوا غرامه وكمان يتسجنوا علشان رفع الفيديو من غير موافقتهم، وده سبب لهم ضرر وده بيصدم ماولي جدا ومش عارفين ان الفيديو يعمل ده، وبيعرفهم في انه كان يحذف الفيديو وان ارباحهم جايه من مشاهدات، وبيجيب لهم على ميني اللي هي اون يعني علشان هي اللي نشرت الفيديو، وبيقرر يعاقبها بس جوان بيوقفه وبيعرفوا ان لو حذف الفيديو من كل المنصات وما عادش ينشر حاجه زي كده في كل حاجه هتتحل، وده هو متضايق طبعا. فهنا اون بتوصل وبتروح تاخد الملفات من عند ليه اللي بيشوفها وبتكون بتأمن نفسها، بس بتلاقي ان جوان موجود وبيشوفها بالفعل وبيكون مش طايقها خالص، فبتروح وراه ويونغي بيسيبهم، فبتعرفوا انهم اللي نشر الفيديو من غير ما تعرف، وبيقول انها بتكسب كام عشان تعمل كده وعنده استعداد يديها المال علشان موظفينه ما كانوش بلطجيه، هم كانوا بيسوقوا له منتج جديد بس وشاركوا في المهرجان زيها بالظبط، بس ملاحظ ان كان عندها هدف تاني وان الممول بتاعها هو المشاهدات والمعجبين، وكان لازم يعرف هي من البدايه وبيمشي وهي بتكون مصدومه كتير منه، فبينزل وكانت بتتخيل بيه وبتروح جري وراه بس مش بتعرف توصل له، فأم بتشوف التعليقات الكتير عليها وبيكونوا بينتقدوها بعد ما كانت مشهوره بشكل كويس، وفجاه بتلاقي ان المتاجر بتتخلص من منتجات جوان وبتتصدم علشان هما كده بيخسروا كتير، وده اللي بيعرفوا وشايفين في ان مهمتهم صعبه وبكده يقفلوا ومش هيعرفوا يتشهروا في السوق، وده كله بسبب فيديو سخيف وان كانت السبب فيه، وبيكون كواك بيلوم نفسه علشان اللي حصل بسببه هو وجونغ، وبيفتكروا فرحتهم بتطوير المنتج الجديد ده، في حين ان ام بتشوف وبتكون حزينه وبتشوف اللقطات اللي خدتها من ليه اصلا، فبيعدي اليوم وبيكون الكل بيرجع منتجاتهم ومفكرين في ان فيها مخدرات وبيمشوا الكل بيكون ضدهم علشان هما كانوا محبوسين قبل كده، وفجاه بيجي فيديو ليانغ وبيتصدم، فليه بيروح يتكلم مع اون عشان هي اللي سرقت اللقطات الاصليه ورفعتها، وبيكون هو اللي ضرهم وشايف ان ده ما كانش لازم يحصل وبتقرر تمشي، فهنا جوان بيشوف الفيديو الاصلي واللي بيبان انهم مصدومين، واون اللي بتنشر كل الحاجات اللي بتبين صدقهم وبتراسل جوان وبتكون عامله ده بصفه مجهوله، وجوان بيلوم نفسه لما بيعرف انها مش بتتحكم بصوره كامله في قناتها وهزقها بسبب كده، فبيطلع بيشوفها وبيستغرب انها موجوده في المشفى وبيتابعها علشان بتكون مع الاطفال وبتهون عليهم وبيحب دافعها اصلا، وبتكون بتحاول تصلح بين الاطفال وتقول لهم الصح وبتفرح بيهم، فبتمشي تروح لجوان وبتسيب له هديه اما مش بيرد، وده وسط ما بيكون متابعها وبتروح المتجر وهو بيشوفها وهي بتشرب وبتشوفه، فبيروح لها وبتاسف له على اللي قاله وانه كان قاسي معاها، وهي كمان بتتاسف وبتطمن عليه وبيكونوا مرتبكين وبتقرر تمشي من التوتر وبيبصوا لبعض هما الاثنين، فبيروح يشوف كلام اعتذار على اللي حصل منها، فبيعدي اليوم وتتكلم مع ميهو وبيستعدوا انها تقابل هيون في مره، واللي بيشوفها اصلا ومن الواضح انه بيكراش عليها، وبيعدوا من جنب بعض وبتروح تجري على طول، وبيكون في اطفال تعبوا وتسمموا من الحليب اللي اتعرضت عنه، فهنا جوان بيمشي وهي بتوصل للمشفى وجوان بيقلق عليها وهي بتطلع جري عشان الاطفال اتسمموا، وهي اللي روجت للمنتج ده وبتطمن على الطفل انه لسه كويس وما شربش الحليب ده، وبتلاقي ان في اطفال كتير في المشفى وبتخاف كتير وبيروح يضربوا فيها بسبب اللي عملته، ولما بتكون تتاذى جوان بيدافع عنها وهي بتستغرب منه جدا وبيركزوا ببعض، والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.